Hello dear students, and welcome to this new lesson in the series of English lessons on the أونروا Satellite TV channel for the second semester. أهلا وسهلا أعزائي الطلاب في هذا الدرس الجديد من سلسلة دروس اللغة الإنجليزية على قناة الأونروا الفضائية للفصل الدراسي الثاني. Welcome back. عزيزي الطالب، هل تعرف ما الفرق بين الجملة المبنية للمعلوم والجملة المبنية للمجهول؟ وهل تعرف كيف تحول الجملة من المبنية للمعلوم إلى المبنية للمجهول؟ وهل تعرف ما استخدامات المبني للمجهول؟ These questions and more are going to be answered about in today's lesson, which is passive voice in the present tense. المبني للمجهول في زمن المضارع. Let's first look at this paragraph. لننظر إلى هذه الفقرة بالبداية. Study the underlined verbs. ادرس وتمعن الأفعال التي تحتها خط. Let's read it together. Different materials are found in our life. Paper is used to make books. Metal is used to make cars. But windows are made of glass. Let's read it again to emphasize the underlined verbs. لنقرأ الفقرة مرة أخرى لنركز على الأفعال التي تحتها خط. Different materials are found in our life. Paper is used to make books. Metal is used to make cars. But windows are made of glass. Now, dear students, let's look at these verbs individually. لننظر إلى هذه الأفعال بشكل منفرد. Look at the first verb. Materials are found. Materials, المواد توجد. Are found. And take care of this plural S. لاحظ أن هذه S الجمع، لذلك وضعنا are found. لننظر إلى الفعل الثاني. Paper is used. Paper is used. Metal is used as well. الحديد يستخدم. وفي الجملة السابقة الورق يستخدم. لننظر إلى الجملة الأخيرة. Windows are made. Windows are made. What do we understand from this? ماذا نفهم من هذه الجمل؟ Let's look at the verbs again. لننظر إلى الأفعال مرة أخرى لنستطيع أن نفهم محتوى هذه الجمل. Materials المواد are found تصنع. من الذي يصنعها؟ We don't know. Paper is used الورق يستخدم. من الذي يستخدم الورق في هذه الجملة؟ هذا غير معروف. Metal is used الحديد يستخدم أيضا. الفاعل مجهول. Windows are made النوافذ تصنع. من الذي يصنعها في هذه الجملة؟ الفاعل أيضا غير معروف. This leads us to the passive voice. هذا يدلنا ويقودنا إلى درس المبني للمجهول. The passive voice. Let's first look at the structure of the passive voice. لننظر بداية إلى تركيب المبني للمجهول. Let's look here. يتكون المبني للمجهول من subject الفاعل plus verb to be زائد فعل من أفعال to be زائد main verb in past participle زائد فعل أساسي في التصريف الثالث للفعل. Again subject الفاعل plus verb to be زائد فعل من أفعال to be plus main verb in past participle زائد فعل أساسي في التصريف الثالث للفعل. Now dear students, here we have the past participle. لدينا هنا التصريف الثالث للفعل. لننظر كيف نكون التصريف الثالث للفعل. The past participle can be either
verb plus ed ممكن أن يكون التصريف الثالث فعل مصحوبا بالed في نهايته، أو verb in the third form، أو فعل في شكله الثالث. ما يقصد هنا verb plus ed هو الفعل المنتظم. So regular verbs الأفعال المنتظمة تنتهي بالed في نهاية الفعل. مثال like wash washed, walk walked, clean cleaned, play played, etc. But for the verbs which are irregular، لكن بالنسبة للأفعال الشاذة أو غير المنتظمة، وهي التي يتغير شكل الفعل أو يبقى في نفس الشكل في كلا التصريف الأول والثاني وأيضا الثالث. مثال على الأفعال الشاذة for example cut cut cut، هنا بقى الفعل في نفس الشكل. break broke broken، هنا تغير شكل الفعل. go went gone، هذه أفعال شاذة وهذه أفعال منتظمة. Now let's look again at the structure of the passive voice. لننظر مرة أخرى إلى تركيب المبني للمجهول. Look here. يتكون أو يتركب المبني للمجهول من فاعل زائد فعل مساعد is أو are، طبعا فعل مساعد من الفعل المساعد to be is أو are، زائد فعل أساسي في التصريف الثالث. مرة أخرى فاعل زائد فعل مساعد is أو are زائد فعل أساسي في التصريف الثالث. Okay, now let's have an example. لنتناول مثالا على ذلك لتكوين المبني للمجهول، لنتعرف على تكوين المبني للمجهول. Look at this sentence. The room is cleaned. The room is cleaned. Look here. The room الغرفة، هذه هي الفاعل لهذه الجملة، هذا هو الفاعل لهذه الجملة. The room is هي الفعل المساعد من الverb to be، is هي الفعل المساعد من الverb to be، cleaned وهي المين verb أي الفعل الأساسي. لننظر مرة أخرى إلى هذه الجملة. The room is cleaned، الغرفة نظفت. الفاعل لهذه الجملة هو الغرفة، الفاعل هو الغرفة. The room هي السبجكت. الفعل المساعد في هذه الجملة هو الفعل is، لأن الفاعل مفرد أخذ الفعل المساعد is. وفي نهاية الجملة يوجد الفعل الأساسي في التصريف الثالث. يوجد الفعل الأساسي في التصريف الثالث وهو الفعل cleaned. وكما نلاحظ أن هذا الفعل هو فعلا منتظما لأنه منهي بحرفي الإي والدي. إذن أعزائي الطلاب، لتكوين أي جملة في المبني للمجهول يجب توافر ثلاثة شروط. فاعل، فعل مساعد من الفعل المساعد to be is أم are ليناسب الفاعل. لذلك إذا كان الفاعل مفردا يجب أن يكون الفعل المساعد is، وإذا كان الفاعل جمعا يجب أن يكون الفعل المساعد are. وفي النهاية الشرط الثالث يجب أن يوجد لدينا فعل أساسي في التصريف الثالث. لننظر إلى الفعل المساعد to be في هذه الشريحة. هنا لدينا الفعل المساعد to be في زمن المضارع. To be in the present has two main verbs. الفعل المساعد to be يوجد به فعلان مساعدان. الفعل المساعد الأول هو is، الفعل المساعد الثاني هو are. متى نستخدم is ومتى نستخدم الفعل المساعد are؟ We use is، نستخدم الفعل المساعد is with singular subjects إذا كان الفاعل مفردا. So again, if the subject is singular، لو كان الفاعل مفردا نستخدم الفعل المساعد is. For example, the room is، أحمد is، the school is، etc. What about are؟ ماذا عن الفعل المساعد are؟ The helping verb are is used with the plural subjects. يستخدم الفعل المساعد are مع الفاعل الجمع. مثال: The rooms are.
materials are. The students are. هنا لأن الفاعل جمع في هذه الأمثلة نستخدم الفعل المساعد are. Okay dear all, now let's look at the use of the passive voice. لننتقل إلى استخدام المبني للمجهول. لماذا نستخدم المبني للمجهول؟ Let's read this together. لنقرأ هذا سوية. It is used when you make the object of an action the subject of a sentence. Again, it is used when you make the object of an action the subject of a sentence. That is, whoever does the action is not important. إذن عزيزي الطالب يستخدم المبني للمجهول لتوضيح أن الفعل الذي وقع في الجملة هو ما يهمنا دون الفاعل. لذلك يستخدم المفعول به للجملة الأولى كفاعل في الجملة الثانية، وذلك للتأكيد على الفعل دون الفاعل، وبذلك يكون فاعل الجملة غير مهم. لننظر إلى هذه الإيضاحات. استخدام المبني للمجهول. يستخدم المبني للمجهول لإبراز الحدث نفسه دون فاعله. يستخدم المبني للمجهول لإبراز الحدث نفسه دون فاعله. Let's look at this example. لننظر إلى هذا المثال. The window is broken. The window is broken. النافذة مكسورة. هنا عزيزي الطالب التأكيد على حدث كسر النافذة وليس على من كسر النافذة. ما يهمنا هنا هو الفعل نفسه دون الفاعل. Dear students, before we learn how to change a sentence from active voice to passive voice, let's have this short break, and after the break we continue our activities. Welcome back. Now, dear students, let's move to learn how to change a sentence from active voice to passive voice. عزيزي الطالب، دعنا نتعلم كيف نحول الجملة من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول. How to change an active sentence into a passive one. كيف نحول الجملة من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول. Look at the first step. لننظر إلى الخطوة الأولى. The object of a sentence becomes the subject of the passive sentence. Again, the object of a sentence becomes the subject of the passive sentence. المفعول به للجملة الأولى يصبح فاعل الجملة الثانية، وهي الجملة التي ستصبح في المبني للمجهول. لننظر إلى مثال على هذا الكلام. Example. Ali plays football. If we look at this sentence, we will find Ali is the subject, plays is the verb, football is the object. Ali الفاعل، plays الفعل، football وهي المفعول به. لننظر إلى ذلك. Ali is the subject, plays is the verb, and football is the object of this sentence. Here, in the first step, the object of the sentence becomes the subject of the new sentence. المفعول به للجملة الأولى سيصبح الفاعل في الجملة الثانية. مرة أخرى، football هنا في الجملة الأولى كانت عبارة عن المفعول به لهذه الجملة. لكن من خلال الخطوة الأولى في تحويل الجملة الأولى من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول، نحول المفعول به للجملة الأولى كفاعل للجملة الثانية. So football is the subject of the sentence in the passive voice. لننظر إلى الفعل هنا. plays. plays it's a verb in the present tense. الفعل يلعب هو فعل في زمن المضارع البسيط. لذلك يجب أن نستخدم فعلا مساعدا من الفعل المساعد to be. وهذا الفعل المساعد يجب أن يتوافق مع الفاعل لهذه الجملة. هنا الفاعل football
هو فاعلا مفرد، لذلك يجب أن نستخدم فعل مساعد في صيغة المفرد. Football is. So here the helping verb هو is. الفعل المساعد هو الفعل is. في هذه الحالة توفر لدينا شرطان من شروط تحويل الجملة من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول. الشرط الأول وجود الفاعل، المفعول به أصبح فاعل جديد. الشرط الثاني وجود الفعل المساعد من to be وهو is أم are، وهنا استخدمنا is. بقي لدينا الشرط الثالث وهو فعل أساسي في التصريف الثالث. الفعل الأساسي هو الفعل play. نستخدم الفعل play في صيغة past participle التصريف الثالث ليصبح played. Now dear all, let's read the sentence in the passive voice. Football is played. كرة القدم لعبت. Again, football is played. Now dear students, let's move to the second step in changing an active sentence into a passive sentence. لننتقل إلى الخطوة الثانية في تحويل الجملة من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول. Number 2, we use a helping verb from verb to be. We use even is or are according to the new subject. Again, we use a helping verb from verb to be. We use even is or are according to the new subject. نستخدم فعل مساعد يناسب الفاعل الجديد. إذا كان الفاعل مفردا نستخدم الفعل المساعد is، وإذا كان الفاعل جمعا نستخدم الفعل المساعد are. Let's move to an example. لننتقل إلى مثال. We study English. This is an active sentence. هذه جملة في المبني للمعلوم لأن الفاعل معروف. نحن ندرس اللغة الإنجليزية. هذه جملة في المبني للمعلوم. دعنا نحول هذه الجملة إلى المبني للمجهول. الخطوة الأولى، المفعول به لهذه الجملة سيصبح الفاعل الجديد للجملة الثانية. So English has become the subject of the new sentence. الإنجليزية بدل ما كانت مفعولا به في الجملة الأولى أصبحت فاعلا للجملة الثانية. So English, is it singular or plural subject؟ هل هذه الكلمة كلمة مفردة أم جمعا؟ English is a singular subject. هي فاعل مفرد. ماذا عن الفعل الموجود في الجملة الأولى؟ study. Study is a present verb. هذا فعل في زمن المضارع. لذلك نحتاج أن نستخدم إما is أو are. ماذا يناسب هذه الجملة؟ Excellent, thank you very much. English is. Why is? Because English is singular. Thank you a lot. What do we need next? ماذا نحتاج بعد ذلك؟ English is. نحتاج إلى الفعل الأساسي في التصريف الثالث. هنا الفعل الأساسي study. It becomes studied. So English is studied. الإنجليزية تدرس. من الذي يدرسها؟ في هذه الجملة لا نعرف لأنها حولت إلى المبني للمجهول. لنتناول مثالا آخر. She calls her friends. She calls her friends. This is an active sentence. هذه الجملة في المبني للمعلوم لأن الفاعل معروف. لنحول هذه الجملة إلى مبني للمجهول. هنا her friends at the first sentence في الجملة الأولى كانت عبارة عن المفعول به، لكن في الجملة الثانية أصبحت عبارة عن الفاعل. her friends أصدقاؤها هذا فاعل جمع، لذلك نحتاج أن نستخدم are. her friends are. نحتاج أيضا إلى فعل أساسي في التصريف الثالث. So her friends are cold. Her friends are cold. Thank you very much, dear students. Now let's move to the third point or the third step in changing a sentence from active voice to passive voice. لننتقل إلى الخطوة الثالثة
في عملية تحويل الجملة من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول. Number 3. We use the main verb in the past participle. نستخدم الفعل الأساسي في التصريف الثالث. هنا نستخدم الفعل الأساسي في التصريف الثالث. Let's have this example. لنتناول هذا المثال. People pollute the world. الناس يلوثون العالم. This is an active sentence. هذه الجملة في المبني للمعلوم. دعنا نحول هذه الجملة إلى المبني للمجهول. People pollute the world. The world العالم is polluted. The world is polluted. المفعول به أصبح فاعل جديد. لأن هذا الفاعل الجديد هو فاعل مفرد، استخدمنا الفعل المساعد is، ثم بعد ذلك استخدمنا الفعل في التصريف الثالث. لنتناول مثالا آخر. He goes to the zoo every day. He goes to the zoo every day. Let's change this sentence into passive voice. The zoo is gone to every day. هنا أعزائي الطلاب المفعول به في هذه الجملة the zoo أصبحت الفاعل للجملة الجديدة. لأن the zoo كلمة the zoo مفرد، فاعل مفرد، استخدمنا الفعل المساعد is، وبعد الفعل المساعد is نستخدم التصريف الثالث من الفعل الأساسي. الفعل الموجود هنا goes. التصريف الثالث من الفعل goes هو الفعل gone، وبعد ذلك استخدمنا حرف الجر to والكلمة الدالة في النهاية. لنقرأ الجملة مرة أخيرة. The zoo is gone to every day. يذهب إلى حديقة الحيوان كل يوم. من الذي يذهب؟ We don't know. Now dear students, a short break, then we continue to practice changing sentences from active to passive voices. Welcome back. Now dear students, let's go together to learn or to practice changing sentences from active to passive voice. Here we have an exercise, change into passive. حول إلى المبني للمجهول. Number 1. Factories make air pollution. Again, factories make air pollution. This is an active sentence. هذه الجملة في المبني للمعلوم، لأن الفاعل هنا معروف وهو المصانع تسبب تلوث الهواء. Now dear students, let's change this sentence into passive voice. لنحول هذه الجملة من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول وفقا للخطوات الثلاثة التي تناولناها سابقا. Let's make it together. Air pollution تلوث الهواء is made يسبب. So in this sentence, who makes air pollution? According to this sentence, it's unknown. من يسبب تلوث الهواء وفقا لهذه الجملة غير معروف. كيف حولنا هذه الجملة من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول؟ الخطوة الأولى، المفعول به air pollution أصبح الفاعل الجديد لهذه الجملة، وبدأنا هذا الفاعل بالكابيتال لتر لأنه في بداية الجملة. air pollution هذا الفاعل مفرد، لذلك استخدمنا الفعل المساعد is. بعد الفعل المساعد يجب أن نستخدم مباشرة الفعل الأساسي للجملة في التصريف الثالث، لذلك استخدمنا الفعل made. make, made, made. Okay dear all. Now let's move to the second sentence. لننتقل إلى الجملة الثانية. Every day I watch 2 films. Every day I watch 2 films. هذه الجملة مبنية للمعلوم لأن الفاعل I معروف أنا. Let's change this sentence from active voice to passive voice. Look at the sentence. 2 films فيلمان are watched every day. يشاهدان يوميا. من الذي يشاهد هذان الفيلمان؟ وفقا لهذه الجملة الفاعل غير معروف.
How did we change this sentence from active to passive? كيف حولنا هذه الجملة من المبني للمعلوم إلى المبني للمجهول؟ لننظر هنا إلى المفعول به في الجملة الأولى two films. المفعول به two films. المفعول به في الجملة الأولى أصبح الفاعل في الجملة الثانية two films. الفاعل هنا هو فاعل جمع، لذلك استخدمنا الفعل المساعد are، وبعد الفعل المساعد استخدمنا الفعل الأساسي في التصريف الثالث، وفي النهاية وضعنا كلمة everyday ككلمة دالة. Now dear all, let's move to the next exercise, which is choose the correct answer. اختر الإجابة الصحيحة. Sentence number 1. The tree are cut or is cutting or is cut. Excellent, thank you very much. The tree is cut. Excellent. Let's have the second sentence. The letters are written, is written, are right. Which answer is the correct one? أي إجابة هي الإجابة الصحيحة؟ Marvelous, thank you very much. The letters are written. الرسائل كتبت. But why are written? Here the subject is a plural subject. الفاعل هنا هو فاعل جمع، لذلك استخدمنا الفعل المساعد are، وبعد الفعل المساعد استخدمنا الفعل الأساسي في التصريف الثالث. Now dear all, the last activity for this lesson is your homework. المهارة النهائية لهذا الدرس هي النشاط البيتي. Change into passive. حول إلى المبني للمجهول. Number 1. We study English and Arabic. حول هذه الجملة إلى المبني للمجهول. The sentence again. We study English and Arabic. Sentence number 2. Usually, she orders fish. Usually, she orders fish. Dear students, thank you very much for watching this lesson. We have come to the end of this lesson. I hope it was beneficial and interesting for you. See you inshallah next time. Have a good day and goodbye.